إدارة الزمالك بعد ما فرطت في حامد حمدان لاعب بتروجيت السابق اللي هو أصلا كان عايز يجي الزمالك وقدم كل الطلبات إن هو يجي الزمالك وامتنع عن التدريب وحصل الفيلم اللي كلنا شفناه. وحامد حمدان كان من أفضل اللعيبة اللي موجودة في مركزه في الفترات الأخيرة في الدوري المصري. قدر بكل بساطة إن هو راح بيراميدز على طبق من ذهب وإدارة الزمالك فرطت فيه. مش بس كده، إدارة الزمالك بقى بتعمل حاجة بقى حلوة بقى اللي هو بتقول لك إيه، خد إيه من الحبة زيادة. ناصر ماهر لاعب صانع ألعاب الفريق بيروح بيراميدز بكل سهولة لمدة 4 مواسم ونص. لا احنا هنعرف نعوض مكان لحامد حمدان ولا نعرف نجيب حد مكان ناصر ماهر أعلى منه. ما انت بقى بتمشي لاعب عشان تجيب الأعلى مش تجيب الأوطى، احنا مش هنعرف نجيب الأعلى منه. تمام. وكمان فلوس ناصر ماهر مش اللي هي موجودة نجيب بها صفقة، لا، ده اتدفع بيها مديونيات عمر جابر ودونجا اللي هي بقى لها سنة أو سنتين، والمتبقي منها هيروح لإبراهيم نضال إن هي مرتضى منصور. كده احنا فرطنا في ناصر ماهر وحامد حمدان، وعلى امل ان احنا نجيب بقى صفقات احسن. انت متخيل بقى الواقع اللي انت لازم تعيشه؟ احنا لازم نجيب صفقات احسن او اعلى. اللي اداره الزمالك عملته مع بيراميدز.